الاحزاب الحاكمه وقاده الحشد اللي كنا نقول من البدايه دول راح يتاجرون بدماء الشباب، بدل ان يبنون الحشد على طريقه وشكل ابو تحسين والشباب اللي مثله الله يرحمهم، لزموا الحشد وسووه على طريقه ربع الله. كانت عندكم فرصه انه تكون هاي المؤسسه اللي بيها شباب رائعين وقدموا شهداء وضحايا تبقى خالده، لو مقدمين مصلحه الشباب ونعطيهم حقوقهم ودابديهم بالقوات المسلحه الاساسيه الرسميه مثل ما كل الدنيا تقول لكم. كان هسه انتوا وين واحنا وين؟ بس انتوا ضيعتوها وحولتهم الى ربع الله وابو جداحه وشله مال مزعطه يركضون ورا هذا وذاك ويفشرون على الامهات ويتهمون اعراض العالم وشغلهم بالحياه يضربون بنات بمحلات المساجد ويفجرون محلات الشرب.